اقوى وانجح مقلوب تونسي في المقله مشخشخ يهبل بالبنه. هذه recette نا لليوم باش تولي لك ادمان. برطل فرينه تحضر 8 كعبات في رمشه عين يحضروا، وال pâte تجي طرية هشوشه تعمل الكيف. لل pâte تستحق رطل فرينة، مغرفة كبيرة خميرة، مغرفة سكر والملح، وتزيدهم ربع كيس زيت زيتونة، وتلم العجينة متاعك بالحليب الدافي وتعجنها بيديك مش برشا لين تتحصل على عجينة طرية. تدهنها بشوية زيت، تغطيها وتخليها تخمر على جنب. تتعدى تحضر الدجاج، تقص صدر متاع الدجاج وطروف صغار، تعصر عليهم نص كعبة قارص، ثوم، وتفوح فلفل اكحل، كركم وفيح الدجاج وملح، تزيد كعبة yaourt nature وتخلطهم، وتعاود ترجع لل pâte تديڨازيها وتقسمها لكعابر متساوية باش تجيك 8 كعابر. ترش شوية فرينة وتحل ال pâte جويدة على الاخر، طيبها على مقلة والا طاجين يكون سخون، طيبها من الجهتين وما لازمش يحمروا برشا، وتتحصل على خبز طري هشوش يعمل الكيف. تغطيهم بمنديلة، طيب الدجاج اللي فوحته في المقلة وتحضر الساندويتش نتاعك. تدهن الخبز بالهريسة والمايونيز، تحط جبن موتزاريلا، دجاج، شوية خس، بصل، طماطم، وتكمل بجبن والزيتون، وترجعوا لنفس المقلة تحمروا من جهتين، وهكا تتحصل على أبن مقلوب يعمل 66 كيف.